ها l'éducation تاع الجزائر، تاع l'Algérie. مدرستي الحبيبة من منزلي قريبة، أبوابها مرتفعة، أقسامها متسعة، أحببتها من قلبي لأن فيها صاحبي. ماذا هذا ماذا؟ بابار، تشوف قيس فايز بولفرايز، تشوف بوحمامة، تشوف يابوس. راعي القادوس، راعي السبع، راعي اللوح، راعي نصر الدون، راعي توسطات، راعي العودة. يا محمد مبروك عليك، الجزائر رجعت ليك. Bon، الاولى اللي تعرفوا باللي Alger هذه اللي عزيزه علينا سموها المحروسه، سموها المحروسه. وكاين واحد الشاعر يقول لك: جلال الحسن تحكيه ديار وتأنس في مغانيها المهار، هي المحروسة البيضاء روح من الإسلام فهو لها دثار. اختي ما حسدناهاش. ابدا. ما غرناش منها. ما دويناش فيها. الله يكمل عليها. نبغيو ليها اختي على الخير. في طنجة، طنجة اسمها Tanger على جال Alger، voilà باش. الجزائر قامت، الجزائر قامت، راح تقاومات المرض وراح تقاومات الحريق وراح ولادها هما اللي يقاوموا. الجزائر قوية، الجزائر راح تقاوم ولادها. الأقبر، شوفوا كي تكسر العادي يديروا لها الأقبر. شوفوا خرجي la misère صح، شوفوا صح، شوفوا la misère.